القدوس أولياء شمس الدين أولياء القدوس أولياء شمس الدين أولياء القدوس أولياء شمس الدين أولياء شمس الدين أولياء إله الدين أولياء شمس الدين أولياء إله الدين أولياء فريد الدين أولياء علاء الدين أولياء فريد الدين أولياء علاء الدين أولياء فريد الدين أولياء فريد الدين أولياء شافت الدين أولياء فريد الدين أولياء شافت الدين أولياء شافت الدين أولياء معين الدين أولياء معين الدين أولياء اسمع الدين أولياء पीर पार आजूज़े